السلام عليكم طلاب. وصلنا للموضوع ال 3 phase drives. مثل ما قلنا بالدي سي درايف عندنا ثلاث انواع: single phase drive و 3 phase drive و دي سي تو دي سي درايف. السنجل phase و 3 phase هم rectifiers، المصدر مالتك ال AC source، والاخراج مالتك DC variable مو fixed لان الادخال مالتك fixed اللي هو ال AC. فما دام الاخراج مالتك لازم DC و variable اذا لازم نستعمل rectifiers. فالسنجل phase و 3 phase هم rectifiers. single phase rectifier 3 phase rectifier اللي اخذناهم العام. المرحلة الثالثة مادة power electronics. فسنجل phase خلصنا من عنده وشفنا بانه اكو كان هالف وسيمي وفول ودول. نفس الحالة بحالة ال 3 phase ال AC to DC conversion او rectification. فهم عندنا 3 phase half wave و 3 phase semi وفول ودول، نفس العملية. هم قلنا ال AC مالتنا راح يكون fixed، ال DC مالتنا راح يكون variable. ايضا للتسمية الخاصة بالانواع هذين الاربعة على الكونفرترز اللي يرتبطن بالارميتشر مالت الموتور، مو بالفيلد. الفيلد ممكن يتغير نوعه، لكن التسمية تطلق على الكونفرتر اللي راح يكون مرتبط مع الارميتشر. لان احنا هسه الموتور اللي قاعد ناخذه احنا سيبريتلي اكزايتد دي سي موتور، فمنفصل الفيلد عن الارميتشر. فالتسمية تطلق على الكونفرتر اللي يرتبط مع الارميتشر اللي يعطينا VA مو الVF. فنشوف هنا بانه طبعا بما انه اكو انواع تمام. الرسومات طبعا بهاي الانواع هنا مو موجودة كلها، بس هنا بس موجودة عندكم العام. الرسم بس موجود مالت الدول، لكن ذي الرسومات بسيطة. يعني هنا بحالة 3 phase half عندك ثلاث ثارسترات واللود single phase load. 3 phase semi راح يكون عندك ثلاث ثارسترات فوق، ثلاث ثارسترات جو، ثلاث دايودات جوا. 3 phase full راح يصير 6 ثارسترات، ثلاثة فوق ثلاثة جوا. الدول راح يصير 6 ب6 12 ثارستر. لكن مثل ما اخذنا العام بانه اللود مالتك راح يكون single. خلينا نشوف شنو هنا عندنا. The armature circuit of the motor is connected to the output of 3 phase. تمام. controlled هو كل انواع controlled، ما عندنا فقط دايودات. 3 phase drives are used for higher application up to megawatt power levels. طبعا اكيد ما انه قلنا احنا السورس مالتك هو راح يكون 3 phase، راح يصير الادخال AC 3 phase، بس الاخراج DC بس لكن single مو 3. فالباور مالتك راح يعلى لان ثلاثتهن راح يدخلون على لود واحد، على فيز واحد. The ripple frequency of the armature voltage is higher than of the single phase. اكيد اذا تذكرون بحالة السنجل phase الريبل مالتك اذا عندك ساين ويف وحدة، يعني سايكل واحدة مع ساين ويف، يصير عندك ريبل اثنين. لكن بحالة 3 phase قد كل ساين وحدة يصير ثلاثة عندك. حالة الساين انبوت وحدة راح يصير ثلاثة ريبل، تمام، بنفس الفريكونسي. هذا الهالف. بحالة الفول راح يصير عندك ايش قد 6 نفس الفريكونسي، يصير عندك الريبل مالتك 6، والباور مالتك اكيد راح يصير اعلى. هذا باور بس هذا اعلى منه باور، هذا اعلى منه باور، هذا نفس هذا لان هو هذا دوال بس يشتغل هذا موجب وسالب، هذا فقط موجب. فأكيد ripple frequency of the armature voltage is higher than of the single phase. بحالة 3 phase أعلى من 3 phase drives، أعلى من single phase drive. طبعا شنو بعدك بي and it requires less inductance in the armature circuit، بأنه المحاثة مالتك تكون بحالة الارميتشر أقل، لأن هنا to reduce the armature ripple current. طبعا أكيد لأن أنت عندك اول شيء تيار continuous دائما مكتوب هنا. the armature current is mostly continuous، غالبا continuous، لان بما انه هو ripple هو 3 phase راح يصير كله اللي فوق. حتى لو تستعمل اخر زوايا قدح راح يبقى هو مالتك الريبل مالتك كلش هواية، راح يكون عالي الليفل خلينا نقول الماجنتيود مالتك راح يكون عالي.
to reduce the armature ripple. The armature current is mostly continuous and therefore the motor performance is better compared with that of single phase drives. أكيد يعني هناك إذا تقطع بزاوية قدح كلش عالية فراح ما يبقى لك شيء، فممكن ممكن ينزل الجزء السالب، بس من تستعمل انت سيمي ما ينزل بالجزء السالب، لكن راح يصير discontinuous. لذلك احنا كنا نحط دايود، وهذا الدايود عمود يصير فري ويلنج، عمود التيار مالتك يظل يستمر بحالة القطع، عمود يبقى اللود واصل له تيار كامل. لكن بحالة هنا الثري فيز ما راح تحتاج بهذا الشيء، لان دائما قلت لك باور ليفل عالي ودائما اكو مشتغل وهو موستلي كونتينيوس، وحتى المحاثة ما تحتاج تحطها عالية على مود يتبقى التيار كونتينيوس. الانواع مالتنا مثل ما قلنا 3 فيز، هالف، سيمي، فول، ودول. نبدأ اول واحد الهالف اللي هو الثلاث سويتشات مثل ما قلنا، نعم 3 سويتشات، لكن اللود مالتك ايش قد؟ اللود مالتك واحد. 3 phase half wave converter في DC motor drive operates in one quadrant، يشتغل بربع الأول، ربع الواحد كلهم موجبات. could be used in application up to 40 kilowatt per power level، إذن 40 kilowatt. the field converter could be single phase or 3 phase semi. ممكن الفيلد لين ما له علاقة، نفس المصدر AC، بس ممكن تستعمل single مو 3 phase، تقدر تستعمل semi converter. This drive is not normally used in industrial applications because the AC supply contains DC components. الهالف طبعا لين هو اوكي ثلاث ربلات تصير بالسايكل الوحدة، بس اكيد مو مثل 3 phase، فمو commonly used لين يحتوي على DC components. with the 3 phase half wave converter طبعا ناخذ المعادلات، هاي بحالة الارميتشر، هاي بحالة الفيلد. بحالة الارميتشر 3/3 في ام على 2 باي كوساين الفا، هذا لان هنا مستعمل هالف. بس بحالة الفيلد مستعمل شنو؟ 3 فيز سيمي، فالمعادلة مالت السيمي 3 فيز 3/3 في ام على 2 باي. طبعا هاي الفي ام هي بيك لان ماكسيموم، لكن همين مال فيز ما دام محطوط جذر 3، عمود جذر 3 في الفيز عمود السير مالت اللاين، فاذا اعطيت لك مالت اللاين راح تقول لك لاين فولتج، فالجذر 3 ما احتاجه، بس تضرب في جذر 2 عم تطلع الماكسيموم. بس هاي جذر 3 في ام، فالفي ام هنا is the peak phase voltage، خلي بالك of Y connected 3 phase AC supply، Y connected، تمام؟ فكلش مهم تنتبه لهاي، بانه اذا اعطيتك لاين بعد ما حاجه جذر 3، في جذر 3 في الفي ام راح يصير VLM يعني باعتبار، فهميا VL ضغطك لازم تضرب في جذر 2. فالمهم هي ماكسيموم وفيز بهاي الحالة، إذا ماكسيموم لاين بعد ما يحتاج جذر 3. فالمعادلة فرقها بأنه 1 زائد كوساين، هنا بس كوساين، هاي اللي ان سيمي، هاي هنا عندك هالف. النوع ال 3 فيز سيمي، شوف الاثنين تحصل حتى بالفيلد مستعمل سيمي وبالارميتشر مستعمل سيمي، فصار نفس المعادلة بالضبط، هم من الصفر للباي من الصفر للباي زي القدح مالتك. هم 1 quadrant drive without field reversal ما عندك، and could be used in applications up to 115 kilowatt power level، تمام؟ إذا تستعمله بأكثر من ذاك، هذاك 40 كيلووات، هذا 115 كيلووات. The field converter could be a single phase or 3 phase semi conductor على الفيلد ماكو إشكال.